ازاي تقدر تحول كلود اي اي الى شركه تسويق وانشاء محتوى كامله. يعني يقدر يعمل لك الابحاث، يقدر يختار لك المنتجات، كمان يقدر ينشئ لك الاعلانات بمختلف اشكالها، ويبني لك كمان الخطه الاستراتيجيه، ويحلل لك السوق بما يتناسب مع المنتج بتاعك. في الفيديو ده انا هوريك ازاي تحول كلود الى شركه تسويق كامله تقدر تعمل لك كل حاجه من الصفر. واهلا بيكم في قناتنا اي اي ويز احمد ماهر. في البدايه واول خطوه هننتقل الى كلود اي اي، وطبعا كلود غني عن التعريف. تاني خطوه معانا ان احنا نروح على خيار كستمايز، وبعد كده نروح على خيار سكيلز، وهسيب لك السكيل دي اللي لازم ترفعها في كلود واللي هتخلي كلود يشتغل كشركه انشاء محتوى كامله. هنضغط على علامه البلس، بعد كده نختار على كرييت سكيل، بعد كده اختار على ابلود سكيل، وكل اللي عليك ان انت تعمل ابلود للسكيل بالشكل ده، وهيقول لك تم رفعها، والسكيل اسمها كونتنت ماشين. تاني خطوه، ودي تاني اهم خطوه عشان كلود يقدر يولد فيديوهات وينشئ صور للمنتج بتاعك، ان انت هتروح على خيار كونكتورز، بعد كده تضغط على علامه البلس هنا، وبعد كده تختار على اد كاستم كونكتور. بعد كده هنستخدم الام سي بي الخاص بهيكس فيلد. طبعا منصه هيكس فيلد احد اشهر منصات انشاء المحتوى بالذكاء الاصطناعي، فيها جميع نماذج الذكاء الاصطناعي وغنيه عن التعريف. هناخد رابط الام سي بي بالشكل ده ونضيفه هنا، بعد كده ناخد الاسم نقدر نسميها باسم مثلا هيكس فيلد ام سي بي بالشكل ده كده، عشان نبقى عارفين ان ده الربط بتاعها. الام سي بي هو عباره عن ربط بسيرفرات الشركه عشان يقدر كلود يستخدم الميزات الخاصه بالذكاء الاصطناعي اللي مش موجوده جواه، يستخدمها داخل هيكس فيلد ويطلعها لك داخل كلود. وبعد كده نضغط على اد. تاني خطوه هيطلب منك تعمل كونكت، هنضغط على خيار كونكت بالشكل ده، وهيستأذن منك ان هو ياخد الاذن في اداره حسابك على كلود. هنضغط على allow عشان تسمح له ان هو يستخدم حسابك في هيكس فيلد. وبكده يبقى احنا عملنا كل حاجه داخل كلود اللي تخلينا نقدر نستخدمه كشركه تسويق كامله متكامله لانشاء الخطط التسويقيه واداره المحتوى وانشاء المحتوى كمان بالذكاء الاصطناعي. والسكيل اللي انا سبتها لك دي هتخليه قادر يفهم كل حاجه ويفهم لك سياسات العمل. السكيل دي انا انشاتها مخصوص عشانكم، فاتمنى تعملوا لايك واشتراك وتقدروا المجهود اللي انا بذلته فيها. واول خطوه ان احنا هنقف في المحادثه كده ونختار سلاش، وبعد كده نختار على كونتنت ماشين ونقول له ابدا بالعربيه. لو ما كتبتلوش ابدا بالعربيه هو مش هيفهم ان انت عايز تتكلم معاه باللغه العربيه، وهيديك كل النتائج باللغه الانجليزيه. وتاني حاجه، لو انت بتستخدم الفري بلان اتاكد انك مختار سونت ومختار الخيار لو هنا عشان يقلل معاك الاستهلاك ويكمل معاك فتره اطول. بعد كده نعمل سند، هو تلقائيا هيبدا يقرا السكيل اللي احنا رفعناها له ويبدا يشتغل بناء عليها بشكل محدد ومش هيخرج براها. وفورا قال لي دلوقتي هو هيشغل محرك انشاء المحتوى وجاهز للاقلاع. اعطال مباشره بعد الخيارات قال لي ان انت متصل بالهيكس فيلد ام سي بي. هنقول له انا متصل. بيقول لي هدفك دلوقتي في الحمله دي ايه؟ اطلاق قناه جديده ولا حمله فيروسيه ولا بناء نظام محتوى ولا تنميه براند قائم؟ انا عن نفسي اختار تنميه براند قائم. انت لو عندك منتج عايز تسوق له ايا كان، سواء كنت بتسوق بالعموله سواء المنتج بتاعك اي حاجه، تقدر تختار الحاجه المناسبه ليك، وكل نتيجه انت هتختارها سير العمل هيختلف معاك. بالمناسبه ممكن كمان يظهر لك الخيارات دي عن طريق اختيارات كده انت بتختار ما بينها. قال لي بعد كده كام اصل عايز تولده؟ عايز تولد رقم معين، هختار على مخصص كده ونقول له مثلا 3 فيديوهات او 5 فيديوهات بالشكل ده. بيقول لي ايه مصدر المحتوى اللي انت عايز تبني عليه، واعطينا هنا بعض الامثله. عندك ترند او منتج او موقع ويب او قناه او براند. كمان بيقول لك مثال لياقه بدنيه للمراه العربيه او قناه تقنيه على يوتيوب او متجر عباءات عصريه. تقدر تختار الحاجه اللي انت عاوزها. انا عشان مفيش عندي منتج محدد ولدت صوره لمنتج ساعه وهكمل عليه الخيارات. هقول له المنتج اللي عندي هو عباره عن ساعه شبابيه، تمام، وبعد كده اضغط على تشغيل المحرك. زي ما انا قلت لك ممكن الخيارات دي تظهر لك عن طريق اختيارات تختار ما بينها او بنفس الشكل اللي انت شفته ده. هيبدا دلوقتي كلود يعمل سيرش في الويب عشان يجمع لي احصائيات من ترندات او اعلانات او فيديوهات اتعملت على تيك توك انستجرام زي ما انتم شايفين، وبعد كده زار مواقع ويب تانية عشان يجمع لي احصائيات يقول لي الجمهور بتاعك بيفكر ازاي عشان انا هسوق له ازاي. بعد كده قال لي المرحله الاولى اكتشاف الفرص، وقال لي الشريحه الاساسيه تقدر تستهدف بيها الذكور او الاناث، والشريحه الثانويه الشباب اللي بيبحث عن هدايا. وقال لي بعد كده تحليل المنافسين. كتب لي شويه كلام كده، انا مش عايز اضيع معاك وقت الفيديو، انا عايز اديك اكبر فايده. قال لي بعد كده الطلب 88% والفيروسيه 82% وكمان الايرادات 79% والمنافسه في المجال ده 65%، وبيقول لي منافسه معقوله مش متشبعه. هقول له بعد كده انتقل للمرحله الثانيه وهي تحليل الجمهور، وفي المرحله دي هيبدا يعمل تحليل لسيكولوجيه الجمهور ويفهم الجمهور ده بيشتري بناء على ايه، وايه دوافعه للشراء، وايه مخاوفه للشراء، وايه الاماكن اللي انا ممكن اسوق ليها، وكل حاجه هيعملها لي. هنا بيقول لي بناء على علم النفس الاهداف ان هم بيبدوا ان الناس هتشتري المنتج ده عشان يبدوا اناقه بسعر معقول، عاوزين لوك المؤثرين بدون انفاق كبير، مخاوفهم ان هم يشتروا سعر رخيصه وتبقى ان هي رديئه او تقليد، والمشاكل صعوبه معرفه الجوده. وقال لي بعد كده سلوك المنصات ان انت تقدر تنشر على تيك توك لاكتشاف المنتجات والناس بتبحث عن افضل ساعات قبل الشراء، وكمان انستجرام للالهام البصري، وسناب شات الخليج تحديدا،
ويوتيوب لمقارنه مطوله قبل الشراء. بعد كده اكتب لي 5 هوكات اقدر استخدمهم، وقال لي محفزات الشراء الفوريه، الحاجات اللي هو كاتبها لي كده، ويقول لي انت حابب تنتقل للمرحله الثالثه وهي انشاء مخطط كامل لخطه المحتوى اللي احنا هنعتمدها في التسويق ولا لا. بدا كلود يحدد لي 5 امثله يقدر يعمل بيهم فيديوهات، زي مثلا هدايا مناسبه، او يعمل انبوكسنج، او يعمل مقارنه صدمه للقيمه مقابل السعر، وكمان لايف ستايل، وكمان فيديو تعليم، واكتب لي خطه نشر اسبوعيه، ومحدد لي كمان المنصات اللي هنشر عليها ونوع الفيديوهات اللي هيعملها، وكمان عامل لي مكتبه هوكس ممكن استخدمها. واللي بعد كده تحب تنتقل للمرحله اللي بعد كده ولا عايز تعدل على المخطط. كل حكايه ان انت بتكتب له الحاجه اللي انت عايزها او تختار من الخيارات اللي هو عطاها لك. هقول له انتقل للمرحله الرابعه وهي خطه الانتاج، وهنا بدا يحدد لي الفيديوهات وكل فيديو هيظهر فيه ايه بالظبط، والاعلان هيكون عباره عن ايه. وكده نوصل للمرحله رقم 5 وهي انتاج الاصول المرئيه باستخدام هيكسفيلد. في المرحله دي انا هاخد رابط المنتج، اعمل له كوبي واعمل له لاصق هنا، او يفضل ان انا اخد رابط ليه سواء من المتجر بتاعك او من اي حاجه، واعمل كوبي ايمج ادريس بالشكل ده، واضيف الرابط بالشكل ده زي ما انتم شايفين، وهقول له انتج الاصول باستخدام المنتج المرفق في ماركتنج ستوديو في هيكسفيلد، واعمل سند. قال لي ممتاز، الصوره وصلت. لازم تتاكد من الخطوه دي ان هو يرد عليك ان هو وصل فعلا للصوره وقدر يوصل لها، عشان لو ما قدرش يوصل لها مش هيقدر يولد لك المحتوى اللي انت عايزه. وتاكد كمان ان كلود بيقول لك ان هو سينشئ المنتج اولا من الصوره المرفقه عشان ما يولد لكش صوره من نفسه ويبدا يشتغل عليها. بعد كده طلب مني ان هو يعمل اعلان يو جي سي للمنتج، هضغط له على الاو وهو بيكتب البرومت من تلقاء نفسه، بيكتب كل حاجه. وقال لي بعد كده ان هو يعمل اعلان من نوع انبوكسنج، هضغط له على الاو برده. الاعلان رقم 3 وده اعلان من نوع هايبر موشن لابراز مزايا المنتج، ده ما بيكونش فيه كلام اطلاقا، ده عباره عن اعلان بس للمنتج. نضغط على الاو. يعني تقدر تحدد برضو انواع الاعلانات اللي انت عايزها، ممكن تعمل اعلانات ما يظهرش فيها اشخاص عباره عن اعلان للمنتج وبس، او ممكن تعمل اعلان عباره عن برودكت ريفيو، او ممكن اقول له مثلا عاوز اعلان سينمائي بالشكل ده، والخيار ده انا هرفضه، مش هضغط له على الاو واقول له اعمل لي اعلان سينمائي. بدا يكتب لي برومت للاعلان السينمائي بالشكل ده وبرده هوافق. وقال لي دلوقتي ان هو ملخص الاصول الجاري توليدها، او يقصد يعني المحتوى، اعلان صدمه يو جي سي، وبعد كده اعلان انبوكسنج، بعد كده هايبر موشن، بعد كده تي في سبوت او سينمائي. هننتظر لحين الانتهاء من توليد الفيديوهات وخلينا نشوف النتيجه مع بعض. طبعا العمليه دي بتاخد بعض الوقت، وفور الانتهاء هنتفرج عليها. وزي ما انا قلت كل فيديو بياخد كريدت من هيكسفيلد من الحساب اللي انت ربطته بكلود في الاول. خلينا نشوف النتائج اللي ظهرت معانا ونشوف هل هو محافظ على تفاصيل الصوره الاصليه ولا لا. دي نتيجه الاعلان السينمائي. ايه رايكم في الاعلان؟ مستني رايك انت، انا مش هقول رايي وانت قيم الاعلان. هنشوف الاعلان اللي قبل كده وهو من نوع هايبر موشن. الاعلان ده الصراحه اجمل من اللي قبله بكتير جدا. تقريبا اعلانات الهايبر موشن احسن من الاعلانات السينمائيه، فاحنا هنستخدم الاعلان ده بعد كده كتير. الاعلان اللي قبله للاسف اللي هو الانبوكسنج جاب فيه صوره امراه. It's here. Wait, this looks so premium. الغريب ان هو عامل علبه مخصوصه للمنتج. انا ما اعرفش خد نفس الاسم اللي هو اي اي احمد اللي هو الاسم ده وحطه على العلبه من بره عشان يكون هو العلبه بتاعت الساعه. Oh my god, the face is insane. Look at that blue detail. محافظ حرفيا على كل التفاصيل اللي في الساعه، نفس الالوان ونفس كل حاجه. I'm obsessed. الاعلان اللي قبله This AI Ahmed sporty watch looks way more expensive than it is. Black with those blue details is crazy clean. The strap's comfy and the price, I was shocked. Honestly, grab it. This AI. وده اعلان من نوع يو جي سي والاعلان كويس جدا. طبعا انت تقول لي دلوقتي المشكله بس اللي قابلتنا ان المحتوى اللي اتولد فيه كلام بيتولد باللغه الانجليزيه، لانه استخدم نموذج سي دانس 2 ونموذج سي دانس 2 مش بيستخدم اللغه العربيه. والحل بسيط جدا، ان احنا هنروح على هيكسفيلد وبعد كده نختار على ماركتنج ستوديو وهنروح على اول جنريشنز. هنلاقي عندنا الفيديوهات اللي هو ولدها من شويه. فيديو زي ده كل عليك ان احنا نضغط على الزر ده كده ونختار على ترانسليت عشان نترجم الفيديو، او تقدر تغير الصوت. لو ضغطنا عليها بالشكل ده هيظهر لنا جميع اللغات، ممكن نختار اللغه العربيه
وبعد كده نختار على ترانسليت وهيبدا ترجمته. او تقدر تعمل التسجيل الصوتي بصوتك وتحطه، او تعمله باستخدام الذكاء الاصطناعي وتعمله دمج في الفيديو. اي طريقه تشوفها انت اسهل تقدر تترجم الفيديو، او تقدر تستخدم الفيديوهات من نوع الهايبر موشن اللي طلعت جميله جدا. انا شايف ان فيديوهات الهايبر موشن لوحدها كفايه، لكن لو عايز تطلع فيديوهات زي دي ولو بتستخدم التسويق بالعموله لجمهور بيتكلم بالانجليزيه هيكون الفيديوهات معاك كويسه جدا. لكن المهم ان هو حافظ على تفاصيل المنتج الاصليه في جميع الفيديوهات، وانشا لي الفيديوهات من تلقاء نفسه. او خلينا نقول له ولد مجموعه صور للمنتج مكتوبه بالعربي، وليكن مثلا 5 صور، من غير بقى ما اكتب برومبت ومن غير ما اكتب اي حاجه. هقول له الصور للسوشيال ميديا، هو تلقائيا هيروح على هيكس فيد ويشوف نماذج توليد الصور ويولد لي الصور للسوشيال ميديا ويكتب لي البرومبتس المخصصه ليها من تلقاء نفسه. هو بدا يستخدم نانو بنانا 2، يعني هو كويس عرف من نفسه ان نانو بنانا 2 هو اللي بيتيح كتابة نصوص باللغة العربية، وكتب البرومبت الخاص بيها وبدأ يولد لي الصورة الأولى بأبعاد 1:1، ورجع يولد لي صورة تانية بأبعاد 9:16 عشان ترفعها ستوري مثلا، وبعد كده صورة كمان 1:1، وكل الصور بأفكار مختلفة. خلينا نشوف النتيجة أول ما ينتهي. دي اول صوره ولدها معانا، دي تاني صوره كانها متصوره في الشارع، دي تالت صوره وكاتب طبعا اللوجو، حاطه اللوجو بيستخدمه من تلقاء نفسه، دي تالت صوره غير الالوان بتاعه الساعه فيها، دي رابع صوره حطها في شكل هديه عشان لو حد عايز يشتريها كهديه. ايه رايكم في الصور؟ طبعا تقدر تقول له اعمل صور لاي حاجه هيعملها لك، اعمل فيديوهات لاي حاجه هيعملها لك بنفس الاسلوب. وفي النهايه مستني رايكم. رابط السكيل اللي انا استخدمتها هتلاقيها في الوصف، تقدر تحملها بشكل مجاني، اكتب 0 بس وهتحملها من الرابط اللي هسيبه لك في وصف الفيديو. كان معاكم احمد من قناه AI ويز احمد ماهر، وسلام.